تشوفوا يعني بين قوسين يعني بزاف المغاربه تيتكلموا على العلويين. يا محمد الخامس امه يهوديه، عندها بزاف الاسماء ديال الشوارع في تل ابيب. محمد الخامس من اصل يهودي، والحسن الثاني باه الجلاوي، ومحمد السادس باه هو هنا في باريس اللي كان يعني لو كارد كور ديال باه المراكشي. يعني ما عندناش شي اصل، يعني تيعطيونا دي بطاط وتيلبسوهم لباس مسلم اللي هو لباس ديال امير المؤمنين باش يقهروا الشعب المغربي. هذه هي الثقافه اليهوديه، هذه هي الثقافه الصهيونيه. اما هاد الناس ما عندهم حتى شي علاقه لا بالمسلمين ولا بالعلويين ولا بالانبياء، يعني سون دي بطار. ايوا دابا بعض الناس يعني كتشوفوا هاد البيدق ديال الحسن الثالث، باه هو هذاك الكولونيل اللي قتلوه في اسبانيا ودفنوه في سوق السبت حدا بني ملال. هذاك هو باه الحقيقي، لان هذا الخائن، هذا العميل، هذا الصهيوني اللي تيسموه محمد السادس، هذا البيدراس ما يقدرش يمشي ينعس مع امراه. سي ان بيدراس، وتتعرفوا اشنا هو بيدراس ما يتمكنلوش يمس المراه. إما تيشدوا هاد اليهود الصهاينه وهاد الاستعمار يعني اخبة الخبثاء ويحطوا لنا امير المؤمنين وحنا يعني نصليو عليه. ايوا هذا هو يعني الدور اللي لعبوه اليهود المغاربه ولعبته الاستعمار الفرنسي. هذه هي الدعايه، هذه هي لا بروباغاند. يعني يجيبوا لك كلب صغير ويحطوه لك وانت تقدسوه، ولكن ماشي هو اللي تيحكم. وهذه قلناها من البدايه، اللي تيحكم هما اليهود المغاربه اللي من وراء اندري ازوري، اللي هما ما بين 6000 و 10000 يهودي، هما اللي دايرين السجون السريه، هما اللي تيقمعوا الشعب المغربي، هما اللي تيخطفوا المناضلين، هما اللي تيقمعوا الاخوان ديالنا في المغرب، وهما اللي تيمخروا الخيرات ديال المغرب، وهما اللي وصلوا المغرب لهذه الدرجه ديال الانحطاط الخلقي. يعني من ناحيه الدعاره، من ناحيه الفساد، من ناحيه كل شيء، هما اللي وصلوا لهذه الدرجه هذه.